جيل FM. Joyeux anniversaire جيل FM، 5 سنوات. مساء النور، مساء الورود، مساء العيد ميلاد سعيد لجيل FM. فريدة يتقاسي معكم. تحطوا وجه على الصوت اللي كان في الجيل مورنينغ، كان يا ما كان في بداية سنين la radio préférée des Algériens. السلام عليكم، معكم محسن. كنتوا تسمعوني على جيل FM في نيو جيل، جيل توب، في رمضان في نوض تصوم، وفي الصيف في Vacances FM، الخامسة في العام الخامس. السلام عليكم، معكم شمسو فريكلان. فريكلان تعرفوني plus chanteur، mais لازم ديروا في بالكم باللي j'étais ex-animateur في جيل FM la saison 2015 et 2016 في l'émission اللي تعرفوها جيل فنان. مساء الخير عليكم، لطفي بوشوشي، تعرفوني مخرج، واللي ما على بالكمش c'est كنت هنا العام اللي فات في جيل FM، j'avais une émission je l'animais اسمها سينيستار. احسن souvenir تاع جيل FM، les matinales. كنا نبداو على 7 تاع الصباح على l'antenne، donc انا كنت نضارب مع روحي باش jamais je rate l'ouverture de l'antenne. C'était un défi اللي درتو لعمري et الحمد لله on a réussi. Et la chaleur du studio فداك البرد تاع الشتاء، ال mois de janvier حتى ال printemps، كنا نوصلوا للاستوديو و y avait la chaleur تاع l'équipe تاع زملائي يونس صابر الشريف، وطبعا la star montante اللي ولات grande star كانت هو مروان قروابي. الحاجة اللي عمري ما ننساها في هذه ال5 سنين، une fois رحنا البجايه في l'émission Vacances FM، قبل ما نبداو l'émission عادل l'animateur اللي معنا غرق، بصح الحمد لله سلك. Les souvenirs، les anecdotes في جيل FM، bon، ملي بديت نخدم حتى كملت غير les beaux souvenirs، غير les anecdotes شابين. Mais الحاجة اللي نتفكرها c'est la panne technique اللي صرات خطره في émission. C'est des imprévus اللي صراو لكل واحد، donc réalisateur قال لي دبر راسك، حبس كاع ال son، بقى غير الميكرو تاعي يمشي. قال لي ابدا تهدر باش ما يكونش le blanc، باش تاني l'auditeur ما يحس باللي كاين عفسه. Donc j'étais obligé باش نهدر pendant une minute ولا un peu plus. حاجة اللي الانسان تعلمو l'improvisation في la radio وفي l'animation. ظروف ما خلاتنيش نعاود هذا العام l'émission تاعي، ولكن ان شاء الله العام الجاي بالك نعاودو نولوا. وليتش خاطر كما على بالكم دخلنا في السباق الاوسكار، من بعدك من سبتمبر حتى لدرك حتى لهاد جونفي ما كانش كاع الوقت، وقعدت غير مع les Oscars باش ندافع على الجزائر. واش نقول جيل كل عام وانت بخير جيل FM، نحبوك بزاف. 5 سنين نقول لكم خمسة وخموس عليك. الحاجة اللي نقولها لجيل FM c'est que ربي ان شاء الله يطولها في عمرها، وان شاء الله نشوف روحي شيخ ومازالني نسمع في هذا la radio من دوك حتى لهذاك الوقت، مصباح حتى العشية ان شاء الله. جيل FM fera toujours partie de mon cœur. Comme je dis toujours, c'est ma troisième famille. بعد العائلة تقاسي، بعد جيل FM كاين دزاير TV دوكا. شو نقول لكم، كملوا هكذا جيل FM، de toute façon la jeunesse راهي عندكم والناس كاع راهي يسمع فيكم. C'est l'essentiel، c'est que vous restez comme vous avez toujours été، des jeunes dans une radio de jeunes. Ça marche، نعاودوها.